السلام عليكم حبايب، ان شاء الله الكل يكون بخير وصحة وعافية. وياكم فرح من العراق، واليوم حابة اقدم لكم فيديو جديد ومن نوع خاص. حابة تنجحين بالمقابلة، حابة يقبلوك بعمل جديد، تابعي هذا الفيديو. مهم جدا طبعا الاهتمام بإطلالتك في مقابلات العمل، لأنه راح تترك الإطلالة انطباع قد يكون سيء أو قد يكون جيد. وطبعا الإطلالة بمقابلات العمل تأخذ 55% من الفكرة العامة، يعني مثلا من السي في مالتك، من الدورات مالتك اللي ماخذتها. أيضا إطلالتك راح تاخذ نصف أو أكثر من نصف هاي القيمة اللي هي 55%. طبعا لازم تعرفين الفرق بين أنك تكونين جذابة بطريقة أنيقة ومناسبة للموقع اللي أنت رايحة له، وبين أنك تكونين لابسة ملابس كأنه أنت رايحة للتسوق أو رايحة لمناسبة أو زيارات عائلية. طبعا في مقابلات العمل ضروري جدا أنه تلبسين الألوان الأساسية اللي هي من ضمنها الأسود، الأبيض، النيلي أو اللون الأزرق الغامق، أيضا البيجي أو الجوزي، هاي كلها أو الرصاصي، هاي كلها تعتبر الألوان الأساسية. فضروري أنه يكون اختياراتك من ضمن هذه الألوان الأساسية. طبعا ضروري بالنسبة لبناطير العمل مهم جدا أنه يكون البنطلون قماش أو التنورة. إذا حبيتي تلبسين تنورة مهم جدا أنه تكون قماش. وطبعا حتى لو كان جو العمل بشكل عام أنه كول والموظفين لابسين كاجوال، بس كأول انطباع إلك يفضل أن تروحين تقابلين وانتي لابسة رسمي. وطبعا مو شرط تلبسين بدلة رسمية، بس على الأقل تكونين لابسة بنطلون رسمي قماش من الألوان الأساسية. ولازم تلبسين بنطلون يكون الخصر مالته عالي على مود يخفي البطن ويخفي أي زوائد ممكن تظهر بهذه المناطق. النقطة الثانية بالنسبة للتوب يفضل أنه يكون قميص، وإذا بارد الجو فممكن تلبسين أما سترة أو جاكيت فوقه. كانت عندك البطن عالية أو سمينة فيفضل أنه تخلين القميص أو الجاكيت برا. أيضا إذا كان عندك قطط أو كلاب فحاولي تنظفين ملابسك باستخدام هذه الرولة قبل أن تروحين للمقابلات، لأن جدا مهم الاهتمام بالمظهر العام. نصيحة أخرى، مهم جدا تلبسين حذاء رسمي في المقابلات بكعب متوسط حتى لو كنتي طويلة، لأن الكعب المتوسط يعطي أناقة وشياكة أكثر خصوصا مع اللبس الرسمي. وبالنسبة للإكسسوارات فحاولي قدر الإمكان اختيار إكسسوارات ناعمة، مثلا تلبسين تراتشي وحدة أو كإتيكيت عمل فيفضل أنه تلبسين محبس ناعم وبكل إيد يعني. وممكن تلبسين طبعا ساعة. الساعة يفضل أنه ما تكون بها هواية تفاصيل، تكون رسمية أكثر. المكياج حاولي يكون المكياج من الترابيات وأخف ما يمكن. أما بالنسبة للشعر فيفضل أنه يكون الشعر ملموم بهذه الطريقة، أو إذا حابة تفردين شعرك فحاولي انه تشيلين الخصل اللي ممكن ان تغطي الوجه او تغطي نص الوجه، لان مهم جدا ان يكون الوجه باين. اما بالنسبه للاظافر فحاولي انه تكون الاظافر بطول متوسط او قصيره. واذا حابه انه تصبغين اظافرك بالوان فحاولي انه تختارين الوان هادئه، وحاولي ابدا لا تتوترين بالمقابلات، وحاولي انه تسمعين المقابلك وتكون اجاباتك مختصره. لا تحاولين انه تتعمقين اكثر بمواضيع متفرقة أو بعيدة عن الموضوع الأساسي، لأن هذا الشيء راح يكون غير بروفيشنال. فحاولي أنه تجاوبين الأسئلة كما هي إجاباتها، لا تكثرين ولا تقللين من الإجابات. وبهيجي يكون حبايبنا خلص فيديو اليوم. يا ربي تكونون استفاديتوا منه وحبيتوا هذه المعلومات او النصائح، واكتبوا لي بالتعليقات شلون كانت مقابلاتكم للعمل خصوصا للخريجين الجدد. ولا تنسون تسوون اشتراك بالقناة ولايك وشير لهذا الفيديو، وان شاء الله اشوفكم بالفيديو القادم. احبكم.